اخوان كاين شي مسيرين ولا تنطفين على الكره بالله، بحال دابا هذا ما يخرجش من الفرقه، والله ما يخرج من الفرقه بالله. شحال؟ 4 مليار، 5، واخا يجيبها والله ما نخرجوا بالله. دابا الاهلي كان عندهم بحال ما هذا السوبر، هذا كان عندهم بحال ما هذا غيصيفطوه والله حتى ينشفوه عاد باش يصيفطوه. هذه هي الكره صاحبي. تجيب شي لعاب يلاه لعب معاك عام، يلاه بدا كيقلع معاك مع الفرقه ومنسجم معاك ومن احسن اللعابه كاينين في البطوله الوطنيه، ومشيتي صيفط حتى لليبيا. علاش؟ قبل مليار جوج كاع تصيفطوا لليبيا، لا نستافد منه انا، هذا ليبيا احسن مني انا. ما فهمت انا على التسيير بحال ما هكا، علاش هذا التسيير عشوائي بحال ما هكا؟ علاش معظم ديال الفرق بحال ما كيكون عندهم شي لعاب سوبر كيمشيو يبيعوه، كيمشيو يصيفطوه. هذا في كاس العالم الانديه كان top اصاحبي، كانوا ضد اليوفي وضد السيتي وضد، واخا كيخسروا كان كيكون مزيان هو اصاحبي، وحتى في الفرقه كيكون مزيان اصاحبي، كينفع الفراقي اصاحبي. هذا راه qualité ما يمكنش منها اصاحبي، هذا والله ما نصيفطوا بالرب. جبتي ثلاثه البرازيليين جبتيهم بزبال ديال العاقه وما عطاوكش والو passe من هذا. دابا جايب بوليفي غتسناه واش غادي يصبر معاك ولا ما غادي معاك، عاد باش يقدر يعطي يقدر ما يعطيش، وفي الاخر تندم على هذا. صاحبي التسيير انا ماشي سوقي، ولكن انا بحال ما هذا كيعجبوني، بحال ما ال qualité ديال اللعابه.